وسايب علينا دي ظهرت الخيانة تفشيت برشا أكثر من كورونا ديجا فهمتني وغدر الأصحاب والحكاية هذية وكل ما الحكاية هذية فهمتني الخيانة الخيانة أنا قلت لك موضوع البنات ولا البنات هي تخون مش معاها الراجل حتى الراجل طالع شنية نحن الراجل مش كما المرأة الراجل روك يحب يحب صدق والله الطفلة نتاع خيانة وهذه غنية لك أنت يا خاينة اللي باش تلقاها عبارة شنو حطينا برودوي والجي قد يلبسها والله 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 إيما كنت نعرف طبعك طبعك غريتني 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 وكويتني من نبعك عشنا كاين كتيرة وانا سبع نحميك ونرضى الضرب واستكنيني ولبسني خاتم ذهب في صبعك ولقيت شاري من بعد ما بعتي والله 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 ما عاد ينصافيك يا بنت الناس هذه على الخيانة.